وعلمه من البيان ما لم يعلم. فسبحان الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بالقلم. نشهد ولا لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الَّذِي أَرْسَلَهُ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا وَقَمَرًا مُّنِيرًا فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <applause> لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في ديني وَلَمْ يُخْرِجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ أَن تَبَرُّوهُمْ وَتُقْسِطُوا إِلَيْهِم إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ربنا جنازة فقام لها النبي صلى الله عليه وسلم وقمنا به فقلنا يا رسول الله إنها جنازة يهودية. قال إذا رأيتم الجنازة فقوموا. رواه البخاري. جنديكى صرف كردم. ضرب جاري تفليق. حس حس من كردم. در حياتي جندي كلمة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله সকলে আওয়াজ দে বলি সাল সমস্ত প্রশংসা কার জন্য সকলে বলি আলহামদুলিল্লাহ সকলে ভালো আছি জি আলহামদুলিল্লাহ আল্লাহ তালা ভালো রাখছেন